السلام عليكم ورحمة الله. في الدرس ديال اليوم غادي نتعرفوا على لافيشور اسات سيغمون. شنو هو الفونكسيونمون ديال هاد لافيشور، مناش كيتكون، وغادي نتعرفوا على المولتيبلكساج وكيفاش كيخدم في لافيشور اسات سيغمون ا 4 ديجيت. لافيشور اسات سيغمون اللي كنعرفوه كاملين كيكون على الشكل التالي، كيتكون من 7 سيغمون برينسيبو بلس هاد لو بوين ديسيمال اللي كيكون اوبسيونيل، يعني ما كيكونش في كاع لي زافيشور، او لا كيكونوا مثلا في دي زافيشور اسات سيغمون ا 4 ديجيت كيكون 2 بوين اللي كيمثلوا لنا الفرق ما بين لي مينوت و لي سكوند. في هاد لافيشور هذا غادي نكتفيو بهاد لي 7 سيغمون برينسيبو اللي هما A B C D E F et G. هاد لافيشور اسات سيغمون كيتكون برينسيبالمون من دي ليد. لي ليد اللي كنعرفوهم كاملين فيهم دو كوتي، كوتي بوزيتيف اي كوتي نيجاتيف، انود اي كاثود. لانود هو كوتي بوزيتيف اي كاثود هو الكوتي نيجاتيف. هاد لي ليد هادو كيكونوا بنفس لا ديسبوزيسيون ديال لي سيغمون اللي شفنا قبل، يعني A B C D E F G. شاك سيغمون كيكون فيه اون ليد كما كتشوفوا معنا في هاد التصويره او هاد الشيما اللي في ايزيس. كتشوفوا دو تيب ديال لي زافيشور ا 7 سيغمون، تيب ا كاثود كومون اي تيب ا انود كومون. في هاد لو تيب ا كاثود كومون كيكون الكاثود ديال كاع هاد لي ليد او كاع هاد لي ليد ديال لي 7 سيغمون كيكون كومون او برونشي ا لا ماس، يعني كاع الكاثود ديال كاع هاد لي ليد هادو السبعه كيكونوا برونشي ا لا ماس. اما في لافيشور ا انود كومون كيكون لانود ديال كاع هاد لي ليد هادو لي 7 ليد هادو ديال لي 7 سيغمون كيكون برونشي ا لا بلس في سي سي او بلس 5 فولت. الفونكسيونمون ديال هاد لافيشور باش نحصلوا على الرقم اللي بغينا كنأكتيفيو اولا كنديزاكتيفيو لي سيغمون اللي يقدروا يافيشيو لينا هذاك لو نومبر ديزيري. باغ اكزومبل الا بغينا نافيشيو لو نومبر 1 غادي نحتاجو لي دو سيغمون بي اي سي. الا بغينا نافيشيو مثلا لو نومبر 2 غادي نحتاجو ا بي جي او اي دي. غادي نديرو لا سيمولاسيون باش يبان لينا هداكشي اللي دوينا عليه. كما كيبان لينا الان هاد لافيشور عطينا لو نومبر 3. نومبر 3 لي سيغمون لي اكتيف هما A B G C et D. إلا بغينا نبدلو هاد لو نومبر غادي نبدلو هاد لي سويتش، كل سويتش كيمثل لينا سيغمون من هاد لي سيغمون السبعة اللي في لافيشور. بغينا مثلا الرقم A أو الرقم 1 غادي نحتاجو لي سيغمون B et C، وغادي نديزاكتيفيو لي توطخ سيغمون، وحنا حصلنا على الرقم 1. إلا بغينا باغ اكزومبل لو نومبر 8 غادي ناكتيفيو تو les segments. Même chose pour l'anode commune. On va activer les switches qui représentent la masse ou le GND. باش نافيشيو le nombre désiré غادي نعطيو la masse les segments اللي بغينا نافيشيوهم. مثلا النمبر 4، نمبر 4 غادي نحتاجو segment F G B et C. كما كتشوف على النمبر افيشي اي لو نمبر 4. عموما لي زافيشور كيكونوا على الشكل التالي كما قلنا. كاينين دو تيب، تيب ا كاثود كومون اللي فيه الكاثود ديال تو لي ليد ديال لي 7 سيغمون reliés au même point et c'est ce point c'est la masse ou le GND. في le type A anode commune كيكون l'anode ديال tous les LED ديال les 7 segments كيكون reliés au même point c'est le VCC. في هاد l'exemple او في هاد الشيما درنا واحد لافيشور ا 7 segments ا كاثود كومون، برونشينا الكاثود ديالو ا لا ماس وبرونشينا لي زونطري ديالو في واحد الكونفرتيسور اللي هو 74 LS 48. هاد الكونفرتيسور كيمكننا من اننا ندخلو ليه واحد الكود بينير في لونطري، وفي لي سورتي ديالو كيعطينا واحد الكود ديسيمال. هاد الكود ديسيمال اللي غيتافيشا اترافير هاد لافيشور
وغادي يعطينا واحد لو نومبر اون ديسيمال. On va procéder à la simulation باش يبان لنا هادشي واضح. هاد لي ريزيستانس هادو درناهم في هاد لا ديسبوزيسيون باش يعطيونا لو موان او لا لاماس. هاد لا ريزيستانس كتمكننا من اننا نتفاداو لو كور سيركوي ما بين البلوس او لو موان. الا بغينا نافيشيو باغ اكزومبل لو نومبر 1، لو نومبر 1 لو كود ديالو اون بينير سي 1. الا بغينا نافيشيو لو نومبر 8، le code binaire en 8 c'est 1000, le 9 c'est 1001, le 7 c'est 111 et ainsi de suite. Même chose pour l'afficheur à 7 segments à anode commune. مي في هاد لافيشور هذا درنا معاه واحد الكونفرتيسور اللي هو 74 LS47. هاد الكونفرتيسور عنده لو ميم فونكسيونمون ديال الكونفرتيسور الاخر، اللي مختلف عليه هو هاد الانفيرسمون اللي كاين في لي سورتي. لي سورتي سون انفيرسي بارابور للكونفرتيسور الاخر. علاش؟ حيت هاد لافيشور ا 7 سيغمون الي ا انود كومون، يعني عندو لو بوين كومان ما بين هاد لي ليد هو لو في سي سي، يعني لونطري ديالو غتكون inversé par rapport à la VCC, يعني غتكون la masse ou le moins. Même chose pour l'entrée ديال الكونفرتيسور، درنا des résistances برونشيناهم à la masse باش نتفاداو الكور سيركوي ما بين بلوس VCC et la masse. باش نافيشيو par exemple le nombre 3 غادي نسدو هاد لي دو سويتش اللي غيعطيونا الكود بينير اللي هو 11، ال 4 اللي هو 100، 501, 711 et ainsi de suite. En ce qui concerne l'afficheur à 7 segments à 4 digits, نفس البرانسيب ديال l'afficheur à 7 segments à un seul digit، ولكن في بلاصة ما كاين afficheur à 7 segments واحد كاين 4. نفس لونطري هي اللي كتجمعهم كاملين كما كتشاهدوا معنا. L'entrée ديال كاع لي زافيشور لي 4 افيشور غوليي او ميم بوين، يعني او ميم سورتي ديال الكونفرتيسور 74 LS 48. اللي كيختلف هو هاد لو كاتود كومون او الكاتود كومون. chaque cathode est relié à un switch et que représente l'activation ou la désactivation du digit désiré. Par exemple, si on clique à la début de la simulation, on va voir par exemple غادي نافيشيو le digit numéro 4. هاد لي 4 switch sont ouverts، يعني le nombre qui va s'afficher c'est 0. إلا بغينا نافيشيو هاد 0 مثلا في لا digit numéro 1 غادي نسدو السويتش ديال digit numéro 1، غادي نحلو الديجيت السويتش ديال digit numéro 4 et 0 va s'afficher ici. بغينا نافيشيو مثلا 7 في digit numéro 2 غادي نديرو الكود بينير ديال 7 اللي هو 111، غادي نحلو السويتش ديال digit numéro 1 وغادي نسدو السويتش ديال digit numéro 2. هاد لوبيراسيون اللي كنديرو فيها دابا هي اللي كتسمى المولتيبليكساج. المولتيبليكساج هو لافيشاج ديال دو فالور ديفيرونت في لي ديجيت ديفيرونت في ان طون اللي هو صغير اللي ما كيبانش للعين، وحنا كنظنوا انه راه لي 4 ديجيت سون اكتيف او ميم طون، مي هو لا. chaque digit affiche une valeur différente un temps différent، mais هذيك لا فريكونس باش كدوز هاد لوبيراسيون او لا فريكونس ديال شونجمون ديال هاد لي فالور في لي 4 ديجيت كتخلينا نظنوا ان لي 4 ديجيت سون اكتيف او ميم طون. هاد لوبيراسيون هي اللي كتسمى المولتيبليكساج. باش نزيدو نوضحو هاد لوبيراسيون ديال المولتيبليكساج، كاين واحد لو بروغرام اللي سبق ليا درتو في ايزيس بالبيك 16F876 ou 77 branché à un convertisseur binaire décimal اللي هو 74 LS48 et branché à un afficheur 7 segments à 4 digits à cathode
او à anode commune. On va procéder à la simulation. يعني كما كتشوفوا معنا هاد لافيشور à 7 segments à 4 digits كيبين لينا دي فالور ديفيرونت، كل فالور كاينه في اون ديجيت ديفيرونت، مثلا 1 في الديجيت نيميرو 1، 2 ديجيت نيميرو 3 اي انسي دو سويت. كل فالور كتبان في ان طون بريسي وكتبدل لا فالور الاخرى في الديجيت الاخر، عاد كتبدل لا فالور الاخرى في الديجيت كيسوي اي انسي دو سويت. هاد شونجمون في افيك اون فريكونس اللي هي كثيره بزاف كتخلي العين تظن بان هاد لي 4 ديجيت سون اكتيف او ميم طون. باش يزيد يوضح لكم غادي نصغروا لا فريكونس ديال الميكرو كونترولور، غنديرو مثلا 10 كيلو هرتز. on va procéder à la simulation وكما كتشوفوا معنا الشونجمون ديال لي فالور في لي 4 ديجيت. ملي صغرنا لا فريكونس بان الفرق وبانت لوبيراسيون ديال المولتيبليكساج. ملي غنرجعوا لا فريكونس كما كانت اللي هي 1 ميغا 1 ميغا هرتز كيرجع لافيشاج كما كان. هذه هي لوبيراسيون ديال المولتيبليكساج. كنتمنى نكون اني استوفيت الشرح في هاد لافيشور 7 سيغمون، وكنشكركم على المتابعه، وما تنساش ديروا ابوني للقناه ديالنا وديروا جيم لاباج ديالنا اللي هي اوتوماتيزم. غادي نخليكم اللين ديال لاشين واللين ديال لاباج في لا ديسكريبسيون. شكرا على المتابعه.